مساء الخير. شعت ثمرة دراق على أمها فسجدت لها، سقطت حبة دراق وقعدت مثل حجر في التراب. الشعر هكذا بين دراقتين يقضي الليل قبل أن ينقضي، وحين يأتي الفجر وتسقط النجوم على بلاط الحوش، حين تقطع الشمس شجرة الليل من ساقها بمناشيرها الصفراء، لن يظل له مقعد في البيت، سيسيل جسده في مياه الوادي، وتحط فكرته مثل حمامة على السر. ركض الشعر وراء سنجاب فاختفى قافزا على أشجار الصنوبر الحلبي، وضع الشعر حطة على رأسه فطيرها الهواء على التلال. ومن كان بلا حطة عليه أن يظل جالسا مثل دلة على جمر، من كان بلا محجن يدني به أغصان الدراقة فعليه أن يجد ظلمة يتلثم بها. على رنين من جرس المرياع أنشد الراعي يغني، نيرانك منسية في الليل ورمادك منثور في العيون الصاحية. والشعر مثل خيمة سوداء طارت أطنابها واقتلع واسطها. مرحبا بكم في الأمسية الثانية من برنامج الأمسيات الشعرية، والتي تجمع شاعرتين وموسيقي. همام عيد موسيقي وعازف على عدد من الآلات الشرقية منها آلة العود، يعمل إلى جانب ذلك في التأليف والتوزيع. هو عضو في عدة فرق موسيقية وعضو في فريق مكتبة الموسيقى العربية التي حازت على جائزة مؤسسة عبد الحميد شومان للابتكار سنة 2020. أهلا وسهلا همام، تفضل. دعاء البياتنه شاعرة وأكاديمية حاصلة على درجة الدكتوراه في الأدب والنقد الحديث من الجامعة الأردنية. صدرت لها مجموعة شعرية عنوانها أيقونة الصوت الأخير سنة 2011. عملت محاضرة في الجامعة الأردنية وجامعة الأميرة سمية للعلوم والتكنولوجيا. أدعوك دكتورة بكل المحبة، تفضلي. مساء الخير، شكرا لكم جميعا لحضوركم، وأشكر مؤسسة عبد الحميد شومان دائما على الفعل الثقافي الذي تقدمه لمجتمعنا الأردني والعربي. أبدأ بقصيدة انقلاب شعوري. فلنخترع أرضا لنمشي فوقها، فلنخترع بحرا جديدا يستحق الحب، يستحق الحب أن يبقى هواء عالي النسمات يخترق الحديد. أنا ابنة الظبي الذي أرسى خطاه على الجبال، أسير كي أصل الجداول ثم أغرسها لتسري داخلي
وردا وعيدا. كم جنون، كم جنون يلزم الأوتار في صوتي لأعلن أن قمح الصيف في خديك غيم يمطر الموال آها ثم يأسرني بعيدا. أنت تعرف، أنت تعرف أن قلبك فوق قلبي حقل ألغام تمادى. أم تراك الآن أعلنت السلام وصرت للذكرى بريدا؟ قد رآك القلب وجها للحسين وكنت في قتلي يزيدا. لا يهم، لا يهم الآن من منا تكبر، صار تأويل المواقف صفعة للساعة التي ركضت لأجلك. لا تقل شيئا، لا تقل شيئا، فما معنى الصدى إن زدته ترديدا؟ الآن، الآن تنتصر الأغاني والفناجين المراقة في شعورك أو وجودك. إن ضوئي لا يغيب ولا يروح، وكلما خفقت عيون باسمنا سأدير نبضي نحو روحي وأكون في قلبي شهيدا. خريطة. الحب، الحب أن تدع القبيلة، الحب أن تدع القبيلة ثم تمشي حافيا من أجل وردة. الحب أن تقوى على وشم النهار لرسم كحل كانت الثورات ضده. الحب، الحب في ثقة ارتباكك أن يداهمك الخيال وتترك التأويل وحده. الحب غزلان تفز على الحدود ولا ترد على الجنود ولو برد. الحب روح ترتديها ساكنا متحركا من غير شدة. الحب عصفور يرف على جنونك خفقة لا تنتهي بل إنها تزداد حدة. ثبات ذاتي. لا شيء يجعلني أنا، لا شيء يبقيني هنا، قلق بروحي لا أرى ضوءا ينادي ها هنا. أمشي وأمضي للهواء ليحمل الأثقال عني، لا أرى إلا السدى.
أمضي إلى وجهي قليلا كي أعيد توازني. كل فراغ من رؤى، ماذا هنا؟ ماذا أنا؟ ماذا جنت هذه السماء على وجودي من خطى؟ لا شيء يبقيني هنا، لا شيء يجعلني أنا، لكن بحثا مستمرا عن مكان كي أظل كما أنا. وجهي بوجهك، وجهي بوجهك يا إلهي، وجهي بوجهك يا إلهي، يا مداري وانبهاري. قد جئتني من باب حزني، كسرتني وجبرتني، ورميتني وضممتني، وأنرت وجهي من جمالك، وفتحت نافذة بقلبي كي أعيش على دلالك، وعلى لساني برق انعكاس من سمائك. ها أنت، ها أنت في صوتي الحقيقة، ها أنت في زمن الدقيقة. أمشي إليك بغصن حبي ثم تعطيني حديقة. وجهي بوجهك يا إلهي، إني عرفتك، إني عرفتك حين نادتني عصافير الجبل، إني عرفتك بعد أن ذاب الغروب بقلب عيني والعسل، إني عرفتك، إني عرفتك حين تغمرني صغار لست أعرفها، إني عرفتك حين تمسكني العجائز من يدي، إني عرفتك في ارتباكي، في اكتئابي، في انتصاري. لا يحيد الوجه عنك، لا يحيد الوجه عنك، ولا يمل القلب منك. وجهي بوجهك يا إلهي، إني بصوتي حين أربطه بأمرك حرة، إني برأسي حين أرفعه بحقك حرة. إلى كل امرأة مثقفة أهدي قصيدة مكتبة الفل. تجيء الآن أسراب من الفل الذي تعلو على كفيه مكتبة، هي امرأة مراود كحلها شعر وتاريخ، ولفة شالها صول. يطير الآن موسيقى، أيا ليلي أيا عيني، لها رأي بأفلاطون والأعشى يغازلها.
لها صبح يشع غزارة الإنشاء، وقرط الحرف ميزان فلا يغزو ولا يغزى. إذا مرت على طلل يناديها تعالي الآن كي أحيا، وتقلب صفعة الدنيا بترتيل لتسحب غيبة الغسق، فيصح الضوء فواحا ولا يخشى من الغرق. تؤرقها مكالمة من ابن الجهم يسألها: أما في الجسر من ضوء وغزلان؟ فينمو دمعها في الرد: إن الجسر مكسور ومأسور، فما عاد الهوى يدري ولا يدري، ولكن الفراغ هناك أحسب أنه يدري. يدوخ العيد في بلدي ويعكس وجهه في المن والسلوى، فلا من ولا سلوى. يفز الجهم مبتهلا ينادي عرف بلقيس، ويرمي الموت بالحلوى. هي امرأة، هي امرأة ومرآة، ترى في الصمت صوت الناس والدنيا، وتسمع من مسافات نوافذ فكرة عليا. يرافقها، يرافقها أبو الطيب ليعلم شعره منها، فيحترم ابن جني صلاة الوجد في الرؤيا. تنير الروح في المعبد، يقول النجم معتكفا بعينيها: هي المشهد، فهل تشهد؟ هي الشرق، هي الشرق الذي غنى، وذابت فيه مقبرة، فهب الفل منتفضا: أنا امرأة، أنا امرأة، أنا امرأة. قصيدة بيان أنثوي أن يزهو على خدي ويغمر ما تقافز من ربا. لا، لا تمسح الكحل المغيب في الرموش تكاد أن تفنى المها. لا، لا تحبس الجورية من بث انتفاضات التعطر في اختيالات الصبا. الصوت عناب، الصوت عناب، تعتق في انطباق الورد. قل لي هل تخاف من الغنى؟ إني هنا، إني هنا في لوزة الأنظار، طيف مقدسي ترتمي الدنيا عليه، والبحار تشد أشرعة إليه. دعني، دعني كما شاء الإله، قصيدة طقسا خريفيا يرتل ثم يضحك ثم يبدأ بالبكاء. لا، لا تقل للشمس كوني غيمة، كوني دمى،
لا تزعج الخلخال في هذا السدى، دعني أكون كما أنا. لا تقترب من مسجد الروحي، صمت مريمي داخلي. والجوقة الكبرى أرددها رؤى. اقرأ بقلبي. حيزي عسل وعناب وباب مجرة، بحر ورمان ونقش مسلة. فابعد بعيدا كي ترى كيف المسافة والحديقة غامرة من قبل أن تأتي لتعشق شاعرة. أختم بقصيدة قابيل يبكي. ماذا تريد الآن مني بعدما اكتمل انكساري في المكان؟ كفاك يا دمه تصيح على أنايا على سمائي. ما عدت أغفو فوق عشب، إن في روحي عمى. هذا الهواء جنائزي يفرش الدنيا دما. تتحلق الأحجار حولي كلما عانقت غصنا. تهرب النسمات والغزلان والدنيا إذا استنشقت طينا. تبدأ الغربان حولي بالنشيد. أخوك يا قابيل كان ممددا، والرب شاهد قاتلا متمردا. يا ليتني قد مت قبلك يا أخي. أنت انتصاف الشمس يا ضوءا مشى، لكنها القربان فرقت الهوى. وتسربت في الروح أسئلة، لماذا لم نكن نفس الأنا؟ ولمن فرادك في البريق؟ أليس إيقاع التراب موحدا فينا؟ يا زفرة الغيب التي صرخت بوجهي، ظل قلبي أنت يا حشد الجراح ويا صباحي. ما أردتك ميتا. قد كنت أبحث عن غيوم تنقذ الموت القريب بنبضة، لكنها قدم الغراب تغرست كي تعلن الموت القريب مؤكدا. أخرج إليهم قل لهم إني بكيت عليك لم أضحك، وما غنيت في عرس الدماء أخذت نفسي قرب نفسي. أقطع الكفين من ندم اغترابي عن غراب كان من نور سمائي يعلمني انسكاب الرمل فوق خطيئتي. هابيل أنت خطيئتي، لكن بعدي
ألف قابيل أتى، الدمع منهم قد بكى، وأنا أردد في مداي: النار النار أحرق حين تدفعها يداك لتنتهي فيها يداي. شكرا لكم. شكرا للشاعرة دعاء البيتنة. والآن مع أمان المبارك، تحمل شهادة البكالوريوس في التاريخ من جامعة اليرموك، تكتب الشعر والنثر والقصة القصيرة، صدر لها كتاب بعنوان خطيئة الظل، وقريبا تصدر مجموعة قصصية عنوانها اقرأني لتراك. تفضلي أماني، أهلا وسهلا. مساء الخير على الجميع، وأشكركم على تلبية هذه الدعوة الكريمة، والشكر العظيم أيضا لمؤسسة عبد الحميد شومان على هذه الدعوة. عمان جئتك شوقا وأكثر، جئتك من الشمال شوقا وأكثر، فلاحة بيدي حفنة قمح وأرضي زيتون، كرامتي من يرموك وصمودي يضرب جذره بين الصخر لينبت زعتر. عمان شمسك تلهمني الطريق، تقرضني من حنطتها كسرة نور ليصبح قلمي قنديلا يضيء فكرتي، فتنضج الكسرة ليكتمل رغيف، فكيف لا أزهر وأنا امرأة برية، كيف لا أسطع وروحي شمس. إلى أردننا الحبيب، أقرأ لكم الهاشمية. وطني عظيم واسمه الأردن، وأنا به لكن إليه أحن. وطني كأن الله أودع سره بعزوفه، فإذا شدوت يرن. وله جبين لم يزل رمز العلا، والهاشمي خطى العلاء يسن. من جده المختار حتى عهده، من جده المختار حتى عهده، نسل من الأشراف ليس يضن. بلدي بلدي هو الآفاق من رحم الثريا، ماجد لا سوء فيه يظن. إني إذا ذكر الجمال حسبته، إني إذا ذكر الجمال حسبته شيئا تردد في صداه الفن. نشمية نشمية من النشامى أوقدوا، نار الفدا في الحرب ليس تكن. وطني إذا تليت عليه قصيدة، وطني إذا تليت عليه قصيدة، جعل الحروف بحبه تمتن. وطني وطني العروبة والأصالة فضله، فوق العطاء ولا بذاك يمن. هذا هو الأردن وجه محبة، هذا هو الأردن وجه محبة، فيه الحنين
على الحنين يحن، فيه الحنين على الحنين يحن. موسم العطش. ما رأيك لو كررنا البدايات؟ ما رأيك لو كررنا البدايات؟ آتي إليك كسحابة صيف، أمطرك بالتفاصيل. أروي لك سيرتي الأولى في الماء، وكيف اكتشفت الصوت كلما تسارع النبض في لهجة الكلام. كيف عرفت معنى الانجذاب لسرة الحياة حين كنت أبحر في الظلماء. تعال لأحدثك عن رحلة العشق كصوفي يتكور لذة في قرب مشتهى، عن عزلته 40 أسبوعا لينعم بأول صرخة في الضوء، الصرخة المصلوبة على شواهد مرفقة بأسماء منتظرة. صافحني بذراعين مفتوحين لبوابة السماء. كيف لهذه الأنهار في كفينا أن يتحول حبرها رصاصة؟ أما كانت تصب في حواكير القلب خفرات؟ والخيزران على الضفاف يلوح للضباب أنحان ميعاد المواويل. فأزل الستار عن الجسر المملوء بالأسرار، عن رقصة الغجريات على قوارب الترحال كحبات هال يقفزن فوق العرجون، يجدف بهن فتيان النخيل الهاربين من لجة البلاد. والغيم يجن كلما فاضت الأغنيات من ثقوب الناي. يا لعنة الذكرى حين تدس الملح في الجرح وتحولنا من رغيف لفتات. يا فوضى الملامح للرؤى المشوشة، ويا موسم العطش الجاثم على عين القلب. ماتت الرغبة، لا شيء يستفزني إلا الشيب الذي يغزو ناصيتي. حروف على المحك، خطر يحدق بالنص، لا بصيص أمل لنجاة. أغرق بأنامل الزرقاء وأوراقي تطفو على سطح المعنى. ملامح الدهشة. جدار يتوسط حجرتين، ينز من وجهه لون سماوي، قطرات تساقط على ورق. يتساءل كاتب، اللوحة شمس، أيعقل أن تتحول صفرتها لزرقة؟
يتأملها، يتلمسها، يذوب المشهد. القارئ يكرر الكلمات، يحملق في الجدار، يتبسم، تحتريه ملامح الدهشة. على الوجه الآخر فنان يغمس ريشته ببطن الجدار، يرسم قبتين بينهما رواق تختبئ به حبات نمش، يلتقطها طائر يغرد بها نحيبا على ضفاف الخراب، يبذرها على كف والكف لغريب يمسح بها قلبه فيبصر البلاد. ما بين الوجهين يتمخض إرث أموي تندلق على الجدار سمرقند. قصيدة عاشق محشوة بخاصرة الشمس، رب شرخ يعجل الوقت فيولد نهر من رحم الملحمة. الريح تلطم نافذة الليل، تحملها أكف الصفير، تباغت الفجر الوصول، تضرب نواعير مصلوبة على أشجار النخيل. تعود الريح أدراجها والقصيدة باتت اسما لمقبرة. البوهيمي. ألهج باسمه، أحمل صورته بالأبيض والأسود، أركض برفقة صوته فيوقظ إيقاع الجاز، أركض برفقة صوته فيوقظ إيقاع الجاز ليراقصني كغجرية. والفساتين على الشرفات تتقاطر منها لوحات، تومئ للرفاق المتعبين في المقاهي قد حان ميعاد الحياة. جباه الكؤوس تتصبب شوقا لشفاء، جيودها تتوق لمباغتة الموج. المرسم في الحي يفيح برائحة الماضي، على عتباته أقص ضفيرتي، تتناثر خيوط الشمس، تتناثر خيوط الشمس لتندر بقرب مواسم اللون، فيتدلى الربيع عن أكتاف البيوت، فأسرح الحرية وأحمل المجاز على ظهر المعنى. أصير السماء زجاجا وأصيرني نجمة برخام قصائده، تنهل حروفه حتى يغرقني الليل. العجوز ذو النظرة الحادة يقول لطلابه هكذا نؤول المشهد في لوحة. الفونوغراف المختبئ خلف النادل يبادلني الفكرة، يهتز المقهى على إبرة، وأنا أدور بفستاني الليلي
كأسطوانة لأزنفار. أرسم حلما فالواقع لا يكفي لأروض الحبر فيستحيل غيما، تحمله الريح إلي أغزل منه عناقا للغريب. النص الأخير: خطيئة الظل. هناك جناح الظل متكئ على جدار الليل، اختالني الصمت كسر فخارة الروح، كسر فخارة الروح المملوءة بتلك العبرات. غيمة هطلت على الأزقة، صرخت حناجر الأطفال، نبتت في مخيمنا الشاحب حديقة، فزعت الأمهات، هرعت للشوارع المتصدعة بالوجع. هذه لعنة، هذه خطيئة، اختبئوا في جيوب الفلاح المتربع على أرضه. لا يقترب منكم فزع الصوت، لا تحرقكم نار الحقيقة. احتدل الظل بعد صحو الشمس، قلب أوراق الجريدة، تناثر الجميع تحت قدميه، الأطفال، الأمهات، الفلاح والحديقة. صورة لا حياة فيها، أوهام تومئ بالأمل، خربشات عاشق ثمل، خيالات تلوح بعذرية الوقت. هذه أنا باقترافك الغياب، تمثال أنهكه النحت. شكراً لكم جميعاً، وشكراً لأقانيم هذه الأمسية: أماني المبارك، دعاء البياتنة، وهمام عيد. نراكم في أمسية قادمة على خير. سلامات.